خلينا نتعارك. يلا خلينا نسوي نتعارك لعد بالنهاية. بس هو كذي شو تقول لحد؟ شو كلش فرحان جاي وراي على ال gift shop. ايش قد عندك بالله جواهر؟ المفروض نفس عدد، ايش قد كانت قبل نشتري هذا؟ 17. هسه صار 17 وصار 7 هسه. صارت لا كانت قصدي 21 كانت. ايه انا 31، هاي معناها كان بس تطير واحد حبيبي. ايش قد خمطت مني بقى هذا ابو ال spiky. بقيها هسه انت ايش قد عدد؟ اروح العب ويدري بيد اسجل. شلون؟ هذا مهم شوي. خلص كل فلوسك، خليها واحد بس. انا واحد هسه. ايه ليش؟ حتى نشوف نتاكد. شكرا حيل. ايش عليه خلصت انا ما عندي شيء هنا بعد. دوق اخي بس تاكد. شنو شو احتجاجات؟ Choose your favorite things and pick your favorite stuff. انا نسيت شو اشتريت. ليش تريد تسوي واحد اثنيناتنا؟ ايه حتى نتاكد. لا مبين هسه اكثر من مرة. okay دوكي. اوقف دا غير. ماكو شي يضحك. هذا القناع غالي 10 سنتات. 10 سنتات غالي. ايش قد فقري لعد. زين. شو تحت شو ماكو اخوي اشياء شي. طيارة هذا راسه. يلا. Shall we find some sparkly gems? اقول لك حاول مثل ما قلت لك، حاول كل سلاح تحصل شيء تضرب به احد تحصل achievement. اعتقد بعدنا هواية ما ادري. ويلي هذا شنو هالشمرات مالته؟ اخ هاي اكو بنكه قدامي. تعال ويلي بسرعة. لا تشلب. البنكه روح انت راح شمرك. يلا بقى هاي الشمرة صح. He's die. ايش صار؟ ما لازم اوخرها؟ لا هاي منها. شلون رفعتك حتى لو انت قريب يعني شو تحبب انا. شكرا انقذت حياتي. لك لا هذا موجه. ها شنو هاي؟ شنو هذا موجه؟ تقولي ما تدري. لا تقولي ما تدري، خرب من صدق. من اللعبة هو موجهة علينا. شكو فوق؟ انت كتلة. ماكو. باب ما يموت هذا بس يدور. يعني بركي مو هذا مات الحيوان كنا عبالنا ما يموت. خرب. ممكن انت مو احنا قتلناه. اي still هو قصدي يعني عبالنا ما يموت اصلا. Help. ها هاي شنو؟ الله يخليك. ها خرب. انا نفس ما توقعت انا قلت لك لمحت لك يعني، لا وانت اكتشفت هسه. Nice. هاي قاعد اقول لك هاي يعني مثلا هاي شنو فقتها؟ خرب انه. لا دق عليه. زين عود ليش راسه ما ينثرم؟ راسه ليش ما ينثرم؟ تعال كل جسمه ينثرم بس الراس يبقى. اي قناع هذا ما ينثرم، قناع مضاد للانثرام بهاي الدولة. كلش يحبون قناعتهم. اوه فكرة شيء فوق. That was impressive. Impressive you. ليش حاطين مناشير فوق؟ تلاحظ؟ مو غريبة؟ اي حتى ما تاخذ راحتك بالقمزة يمكن. هاي يجوز صح، خصوصا مو هاي احنا يعني عندي حاليا دا افكر، احنا ما ندري بال exfil. بالشنو؟ اعتقد لازم تجي منا. انت مالتك شفت فوق. لحظة لحظه لحظه، بالك راح اوخر هسه. سكاكين فوق، اكو سكاكين فوق. ما ادري هسه شنو الفيكه. ها حتى سوي ما سوي تنطخ. سوي. اي. ايش قد فاشل. لا ما داعي. لا لحظه. فوت بالغيم، حتى فوت بالغيمه. ما ادري شلون. What؟ ما ادري. لا ما ينفع. ما ادري شلون هاي. خاف ادفعك المكناسة مالت تجذب، مو؟ بالعكس. تعال. يا مخطاني. احلى شيء يصفقوا لك. تقدر تدفعني بالبنكة مالتك؟ ما ادري بنكة. ها شوف شوف. تعال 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 تعال. لك ادري القلع ما تدحس دريت بيه كذا. اول شيء شنو اشمرك؟ شلون تشمرني وبعدين؟ غير تطير من هناك، ايش بيك؟ تعبر الغيمه. Okay. شلب؟ لا خل اشلب لك. انت اريد فد يوم اشمرك بس مرة واحدة، مرة اشمرك وتكون مستعد. هيك يعني تحقق لي كل اعظم امنياتي. زين بعدين هذا جيبه جيبه. ما اعرف تجيبه وخلينا نشوف شو نسوي بيه. ها خليه على الهاي بس بعدين ليش تخليه؟ لازم بيه الطريقة. طريقة لشنو هو؟ ايش بقى؟ ما بقى شيء. ما اعرف، اكيد اكو شيء حبيبي، اكيد اكو. خليه على الدقمة. لا خليه على الدقمة. وش راح شو جبت العد؟ ما ادري، ما اعرف، هو هسه نشوف. حبيبي اكو طريق سري هناك انا متأكد. ما اعرف. يلا امشي غلس وخرة. يلا شلون يضربك هذا؟ خرب. زين يلا ما يخالف. انا متأكد طريق سري. Okay بس يلا مو راح نضيع هواي وقت. What the hell is going on? نجيب الصندوق هنا لعاد. يبو حتى نطفي الليزر. Okay. Okay على ما داخل فر خشمي. ما يفوت فرغة يمكن. صدق انا جوال احطه. الله الله الله. اكو شو مدافع؟ بس ما ادري حطيته بمكان ممكن ينحط فيه. تعال تعال هسه تعال. تعال صعد الجسر. روح جيب هاي لوخ. بس الرمانه من تشوفها تشيت عليها. Okay شوي شوي وخر. ما زحلقت لها والله. توخر وخر. تعال تعال انا اروح. لا لا انا اروح. شو كنت تقمص؟ يا قمصك مو كان منطقية. انت ايش تسوي؟ لك تزحلق ارجعها عالية. يلا روح يابا روح يلا. هيك بابا هيك هيك chance، قصدي مهارة. والله حتى ما تجيبه ما يفيدنا؟ هو لا طبعا اجيبه بس شو نسوي ما ادري. لحظة لحظة اكو جوا، اكو جوا شيء. والله الغي الجسر بس. لا موسى موسى خرب عندنا مود من الشارجه هواية صدق تحكي؟ انت قلت لي الغي، شو اسوي لك؟ الغيت. عافية عافية روح عليه. وخر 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 المنشار، وخر الجسم ما اريده. وخره وخر الجسم ما اريده. وخره لا تشغل لي اياه. شلون أحرك؟ جيب يلا الصندوق خلينا نجيبه. هنا، جيب الصندوق هنا حتى نلغي الليزر. ادري ادري ادري. ما تدري والله، انا قلت لك. شو قمزت ما ادري. يلا شكرا شكرا، صفقوا لي كلهم والله، بس اللي يصفقوا لي. اخذها. ويلي ها شلون؟ هنا لازم تجيب حبيبي، لازم تجيب صندوق هنا. مو؟ لا دوس عليه دوس عليه دوس عليه من هنا افوت اني. يلا روح بسرعه بسرعه. تاخرت انت كلش. ويلي انت عندك مشكله بال lag، انا اخاف منك. يلا يلا. اوقف اوقف. تقول يلا. ايش علي؟ اي مو يمك، لا تروح انت كلش قاعد تستعجل همين، وانا ما اقدر انزل اذا. جيد حصلناه. اقول لك انت يعني قوتي بالنسبه لك ما تاثر على نفسيتك، يعني انت تشوفني هيك كلش قوي؟ جوا اكو شي شيكت؟ لا. شو لا؟ وقف وقف يلا يلا. الليزر يفتح الطريق واقف. يلا يلا. ثول ثول شب. ايه من الثول من الثول، ما راح الحق مستحيل. ايش تسوي لك انت؟ شلون لحقت؟ شنو؟ خرب عرضك يا زلمه، بس باللحظات الخطره ياخذها. يلا تعال. هاي الصخره خاف نحتاجها احنا ولا شلون نشيل؟ متت بالمي. ستة متت. لازم هنا الصخره حبيبي. روح جيبها خدام. خدمون راح خرب انه يستاهل. هذا يستهزئ. بالغير. زين هاي شنو اقول لك؟ هاي شنو؟ شيله انت الصندوق. هذا المنشار شنو جوا؟ هذا دا يفتح ويسدها بهذا الطريق. وخر وخر شيلها. شيلها. لا مو صندوق حجاره. وخر. خل احطها هنا. يلا روح. دير بالك. وين؟ دير بالك. لازم راسن. الصوت غير يضحك. شلون لازم تجيبه جيبه جيبه. يابا شلون الطريق هذا؟ Spank you. راح اجيبه. هاي شلون؟ Okay. شنو okay؟ المفروض اني افوت بالغيمه. غريبة. زين تعال تعال القفة مني، يمكن تقدر تقول القفة من عندي. ما اقدر شو القفة؟ وصل شباب تعال بابا. انت شباب. هلا اخذ اني كافي بشرفك. والله كان عندك فلوس. بابا انا ما اعرف بهاي الشغلات co-op، يعني روح كذا اني يعني محترف بال co-op وبارع جدا، بس من توصل شغلات الشفقات وهالسوالف بعد اخ اخ هاش بيك هاش ايش سقطت انا. تستاهل والله. اقول لك هو هذا يعني شلون؟ لعنة الله عليك. جيبوا جيبوا. اخ. فاعل صيحة. وين رحت؟ توخر بالي، وين رجعتني؟ تعال تعال، لازم اشمرك او تشمرني. اقول لك لا، لحظة لحظه، طريق من هناك، طريق من هناك، انا عبالي هذا مو الطريق. لا sorry sorry، never mind never mind. شلون انت ما متت؟ شلون انت ما متت؟ انا بعيد كنت. شو خليت لي راسك اذا وخرت؟ ترى شيء. لا ما تعرف وين اروح. والله انت دفعتك، انا ما وديك. ما يصير تطلع يمي، والله ما يصير. طبعا دفعتك دفعة، لا تستفاد. هاي شنو هاي؟ هاي يلا روح. اي روح على المي، المي تقدر توقف عليه. طبعا شنو؟ ليش استعجل؟ كلش استعجل. خلي ترجع تروح بالروح لازم. الله، هاي شلون ما متت؟ شلون ما اعرف. ما تستاهل انت. لا لا، ليش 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 ليش؟ 10 جواهر فيها شفقتين، شفقتين. زين ليش اختفيت؟ هي من توقع المي تختفي ذيك مرة همينة. ترى انت والله استفدتني وانا اسويها بيك وغرق الشفقة مالتي. ذكرني مرة اقول لك ترى انت ما لك علاقة بيها، انت ذكرني مرة واحدة، اذا ما تتذكرها ما تحسب. لا تتذكر بالضبط تفاصيل يعني كل دقيقة. لا طبعا والله ما دفعتك، طبعا انا عبرت والله خراب. لا هذا سيد، لا شفقته. هاي 20 راحت علينا. ها؟ راحت علينا 20. تو خشمك فراري. بس لحظة اشوف الرقم على السريع. 1189 كذا يا جماعة. يلا ترى راح العب هاي، ما احد يخابر هسه، يخابرون هسه هالشغل. ما عباية راح تدفعني. الله يخيك. شلون انا متت؟ لا بدهم يموتون بالتشيكيك، راسا يموتون يعني مو شي شوي. شو رايك؟ اخيرا اخيرا متت بقدك هسه. يلا شلون؟ ها ها تعال. اوقف، هالشي الطريق من هنا. شنو؟ لازم تنتظر الليزر. هذيك اتذكر اقمص السقف، اكو واحدة فوق. شلون يعني؟ روح يمنا يسار. لحظة ما ادري اذا اروح بصراحة. لا ماكو، هو نفسه، هو داجي منه. ولك هاي الجوهرة ايش بيك؟ يلا هاي شلون ما اعرف. غير مكان ايه مثل ما انا توقعت. يمكن هذه تشوفها الناس حاطينها مثل الهنت. شوف طريقها وينه؟ هي انا ليش حاطينها هنا؟ ايه وات؟ هي انا شنو اني؟ بس قولي شنو اني، بس قولي. في نهاية شلون؟ لازم تشمرني. ها مو ناخذ هاي من النهاية. شلون؟ لا نسوي. لا لا. اعتقد. يلا. ايام كنا صح شنو؟ حبيبي محسوبة. تعال خل اشمرك شيء فوق. يا بي لك لا. اي هيجي هاي. شلون ما متت؟ ما ادري، ما اعرف شو يصير. ما اعرف. ايش جوهره؟ هو ما شفت تاخذها انت، بس شفت الجري راسه راحت لي. لا صد. تعال لازم اثنيناتنا. خلي اشمرك. تعال صعد فوق هاي. ليش انا بتحرك؟ ما ادري شو خبير. من تصير فوق واحد يظل ثابت، لازم تمشي انت. يلا يلا يلا. طالع ضربتك ما ادري شنو. لا. اي لا تسالني شلون سويت. احنا ليش حاطينها طريق؟ ليش حاطينها طريق؟ okay ماكو شيء. دوخر. والله زين حسبتها مضبوطة. ما يجي عيني. يجي والله. خرب مني ولا واحدة تشلبت. اكو اكثر من وحدة ترى. من المخرج عوفه. من فوق المخرج روح على ذيك. خرب. شنو صعبة؟ شلون راح اجيب؟ فوق هسه اكو دويرة اكيد، فوق اكو دويرة. فوق اكو شيء. لا خرب. اي اكو دويرة. اي لانه لقينا يعني بقت اخر وحدة عارف مكانها. لا ايش راح يرجعني مرة الاخرى؟ حيل. Damn you. غلط اصلا طريقتك يمكن. لا ماكو غير، شلون اروح على هاي؟ هناك تشلوبه، شلون اروح عليها؟ شلون الحق كذا بطيسك؟ بعد شلون صممتي؟ لا. اي من هناك. ها زين خرب. كم مرة بتكون؟ لا لا. الله انزع على راسك وقمص عافية. اوه لا ده يوقع، ده يوقع، مشكلة لازم ما اخليه يوقع. لك وليت والله ما داوي. لا ما دا اقدر، شلون تقمص منها؟ بعد قاعد تقمص، انا ما دا اعرف شلون. اي دير بالك، اوقف اوقف اوقف. شلون؟ شلون؟ اوقف. What؟ اوقف اوقف. Wow هاي لا هاي يعني انت تستاهل تصفيق، بس انا ما اصفق انت noob. لا خذ دير بالك فوق فوق فوق. خرب. ليش رجعت وراي؟ مو قد انا بالغلط رحت. شو ادري يعني بعد. ها صار اخذنا 11 وحده من وراك، لان شفقة 10 وهي وحده. لا من ورايا مو ما نام ليه. كلها من وراك والله. اوقف بس خل اروح. شيء مو هاتي؟ اقول لك اوقف. لحظة شنو من تحكي يعني قول. لا اقول لك اوقف. اقول لك اوقف. شكو؟ اروح للحمام راح انفجر بوله. ها يلا يلا اسعى على السريع. نزمت منك. شنو؟ نزمت منك، انت تضربني وفشلت. To whisk you away. والله وش الدار. دبران فايز. شفتك اتصلت على صيفك كنت تتعارك وياك. ها شنو؟ بنك عليك صار بروانه. يلا يلا روح روح حبيبي. شلون؟ لازم اقمز عرفت شلون؟ يلا يلا وخر! وخر ولك. والله عليك شلون انا شمرتك وانا لحظة. يلا استعد. زين ذاك يعني تقريبا غير موجود. لا ما يصير. ما يصير، عيب عليك. هاي صار. واحد ضغطت دور بنكي. شنو؟ ها انزل انزل. لا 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 وعلى القطة مالتي. بس شنو؟ ها انا ادوس عليه. هاي شنو؟ ما افتهم. لا اركض! ايش جابني هنا؟ ايش جابني هنا؟ يلا زين. ما افتهمت شلون فتحنا الصراحة. هذيك اشياء ما مفهومة. اوقف، هاي شو يسوي هذا؟ لا. طبعا من وراك متت والله، انت سديت هذا. ايش علي؟ انا مو انت وقفت قمت قباله ما رجع من وقت. صدق ولا ادري. اي والله. لا كان شلون؟ هاي صعبة هاي. واحد واحد لازم. خرب مني. لا لازم واحد واحد. اي هو. لا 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 وصلت والله. ما ادري شلون يتاخر. بع بع. اوه وخر، لعبت نفسي. ليش؟ لازم ترجع لي ورا، ماني يختفي، لازم ترجع لي ورا حتى تلحق بيه. اقمز. ايه ماكو مخربط انا بعد الصير. والله حسب ساعة المنشار. مو المنشار الفوق المسافة مال المشي مالته اكبر. Oh my goodness gracious. من هذا ماكو صار كلش مخربط. صاروا سوية كلش مزعجة صارت. خرب. استاهل. اي روح تشلب، روح تشلب. اي ما يحتاج تشلب انا. هذا اللي يحتاج تشلب. عافية عافية. شنو هالقفزة الثالث؟ لا! صعد فوق شوف شكو. لكن الدواء خرب بالكيبورد. What the hell؟ اخ راسي ما جاي من الضحك والله خرب مني. خرب حظك. هاي مو انت؟ لا لا رجعني هنا. دوصل عليك. آه. لا لا، خرب. please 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 please. ها شلون اخذ الطوبه؟ وصلت يمها اني، بس ما ادري شلون. يلا صعد فوق. يمكن لازم تجي، مو اكو يمها شو اسمه. خرب ان بس اروح النار شو اسمه يدفعني. اي راح اجي، تفضل تفضل. غير قرصان هذا. لا يا اخي، ها لازم تصعد فوق الجسم. ولك ورجعت هنا، ما انا رجعت بيها. انت ما تقول انا ايش بدري عبالي رجعك هنا من متت. يلا صعد هناك سهلة هي، مو هنا مشكلة. حبيبي لازم نصعد عليها واشمرك. يلا. ما صارت قوية الشمره. شلون؟ لا لازم ها لازم نروح هنا. مو شو اسمه راسا اللي دفعك. okay يلا. بطيئة بطيئة. شوف هاي شوف قد الطين، تلاحظ؟ اي كانت تزيد. يمكن من متأخر. يلا صعد صعد صعد. اي حلوة. اي. wow روح تبع فوق، روح لفوق. ما ادري شنو العبرة بس يعني المهم. oh my god. المفروض ترجعها. هاي طلعها اعتقد. ما تطلع. ما تطلع. تعال صعد تعال صعد. اصعد شنو الفايدة؟ تعال صعد منها. يا معود وين؟ ليه تسوي هيك؟ فتحت لك اياها. ها ليش تحبسني؟ هسه لازم تفتحها من هناك. لا. what؟ شلون راح نطلع منها؟ ايش غير. اي هاي ادفعها بعدين. ادفعها للاخير. ها هاي قصدك هاي. اي وبعدين اكو هناك طريق. لا ايش تسوي احنا؟ دك اوقف. تعال تعال جرها تعال جرها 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 جرها. يلا bye bye. اوقف اوقف. ما ادري هاي موت حبيبي. خرب حظه صدق حبيبي. oh my god صدق oh my god. جرها جرها. يلا موت تعال. ما راح يطلعني، راح يرجعني بنفس مكاني. لا شلون يرجعك يمي حبيبي؟ شو ما تعلمت على اللعبة؟ ويلي؟ اي لازم هيك. يلا يلا تعال. الصوت ما ينزل. لا لا يعني دي كافية هسه ما دالحقك، شكو خبصت؟ ما خبصت، داخل من الشهر ما خبصت، وانا شفتك متت اصلا، شفتك متت، لا ما خبص ولا شيء. لا دا انسى هاي الشغلة، مو احنا المشكلة هاي اللعبة طول الوقت نلعبها ما ندير بال الموتات. اي يعني واحد بدماغه انه ما يدير بال. اي هم صح. المي موتك اي موته.